كيفك؟ شفتك بال casting، شرفنا. أسامة؟ شربل. شربل sorry، أنا الممثلة والمخرجة مروة خليل. هلا نحن عم نفتش على ممثل لإعلان نسكافيه كابوتشينو إيطاليانو الجديد. الهيئة في كتير مواهب، أنا كتير محمسة أتعرف عليهم، وإن شاء الله لاقي التليان الحقيقي اليوم. يلا and action. انت قاعد بقهوه، بدي تحسسني هيدي relation بينك وبين نسكافيه كابوتشينو ايطاليانو، حس قد ايه الرغوه غنية، صرت تليانه تاخد العقل. يا ارض اشتد ما حدا قد. بدي اشوف مشية تليانية، وقفة تليانية، نظرة تليانية، بدي اشوف هال ست رودريجو. Señorita bello. Bella مش bello، bello bello للشباب. شربلينو from Italia, yeah. بكفيتو. بيتزا ايطاليانو بابيروني. عادة إذا بتشوف بنت لبنانية ما بتقلها دبس الرمان وفلافل وشاورما. Amore. هيدا شو هيدا؟ إنه مفتاح قلبك؟ Bella. Do you marry me? Because أنا different. هلا بدك تطلع تاخدها كزدورة على الفيسبا. Lasciatemi cantare, cora cantare in mano. رودريجو، هيدي lasciatemi cantare، هيدي lasciatemi andare. بدي اياك تطلع من حالك. Solo in Italia, il tuo sentimento è italiano. Solo in Italia, la tua gioia è italiana. يا الله، إذا ما لقينا حدا بقطع أنا هيك. نسكافيه كابوتشينو إيطاليانو. إيطاليانو. نسكافيه كابوتشينو. Solo in Italia, il tuo sentimento è italiano. Solo in Italia. Guys، خلص ما بدها دعاية، وقفوا ال casting. ما في أطيب من هيك كابوتشينو.